اذا ال market ديما يضرب لك stop loss ومن بعد يمشي للجهة اللي راك تحبو يمشي ليها، هذا ماشي زهر، هذه liquidity. عندك اغلب ال traders يركزوا على ال entry، بصح السوق ما يتحركش بال entries. السوق يتحرك وين كاين المال، وين كاين ال liquidity، وال liquidity هي stop losses تاعنا، وهما exactly وين تقدر تقول ال highs وال lows وال equal lows وال equal highs. ال equal highs اللي هما هادو كما راكم تشوفوا، ال equal lows اللي هما هادو تلقاه عنده نفس ال niveau. هنا نبداو بال liquidity، buy side liquidity. هنقولوا بلي ال market هبط لهنا كامل، من بعد ولا يطلع ال market. كي ولا يطلع هنا، خلينا نجيب لكم ال price. ال market كي ولا يطلع لهنا، وين راح يتارجيتي؟ راح يتارجيتي لنا liquidity which is هذه راهي liquidity اللي هي ال highs. وعندك من بعد عندك هادو، wait، عندك هادو كامل راهم liquidity. بصح هذه ما تقدرش تقول عليها liquidity that much. خلاص، علاه؟ عندك كي صارت هذه الطلعة، هذا الطلعة دات لنا ال highs liquidity اللي كانت هنا، اللي هي ال highs liquidity ثاني كانت هنا، تسمى هادو déjà داهم ال market. بصح كي عاود هبط ولا يطلع، ما عاود طلع، كان يتارجيتيش هادو، خاش déjà وداهم. يتارجيتي لنا هذا ال high اللي هنا liquidity، ويتارجيت لنا liquidity هذه، وبعدها يتارجيت لنا liquidity هذه. كيما راك تشوفوا هنا داهم كامل، دا هاد زوج first، من بعد عاود هبط، من بعد عاود طلع دا liquidity هذه. وهنا درنا لنا equal highs. هذا ال equal highs كيما اذا تشوفوا فيهم اللي واش راح تلقاو؟ راح تلقاو باللي مداهش هنا. هنا طلع بصح مداش ال high هذه هنا. صح دار equal highs، بصح في نفس الوقت مداش stops اللي راهم هنا. عاود هبط، تسمى ال market most likely يعاود يطلع. كي يعاود طلع عندنا ال equal highs هادو، من بعد عاود ولا يهبط. لو كان نروح ندير لكم les exemples تاع في ال equal lows وال lows، كيما هنايا راكم تشوفوا عندنا equal lows. ال market واش دار؟ ال market راه حاب يطلع، بصح ال market ما خلاهمش. كاين liquidity هنا، قال انا ندي stop loss للناس اللي راهم دايرينهم هنا، من بعد نطلع. ايا هبط، دار لهم manipulation، داهم، ومن بعد طلع distribution. ايا كي طلع واش عندك؟ عندك تا مثلا دخلت entry هنا somewhere، عندك هذه liquidity، عندك هذه liquidity، عندك هذه liquidity، سما عندك target هنا، target هنا، target هنا. بتلقى بلي عندك target هنا واللي target هنا، هذو كاع راهم liquidity. تلقى بلي ال market طلع دا هاد les targets كامل، من بعد واش دار؟ هبط. علاش هبط ال market هنا؟ هبط باش يدي الناس اللي دخلوا في ال entries هنا باش ما يطلعهمش معاه. من بعد هو غير دار لهم stop loss تاعهم، ستوباهم، عاود كمل طلع باش يدي ال highs اللي الفوق. وهذا ما كان. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوناش بال like وال j'aime. ال like هو ال j'aime على كل حال، مش عارف علاش قلت لكم ال like وال j'aime. ما تنسوناش بال like وديروا لنا abonner، وراح نبدا راح نكمل لكم، ندير لكم كاع les concepts تاع ICT تقدروا تقولوا و les stratégies اللي انا نستعملهم. هذا ما كان و thank you for watching the video.